زي ما انتم شايفين كده لمبه الماكينه عماله تقيد وتطفي، عماله تقيد وتطفي. زي ما انتم شفتوا معانا لمبه الماكينه عماله تقيد وتطفي. لمبه الماكينه شعر معاك زي كده، معنى كده ان انت عندك حاجه اسمها ماس فاير. ماس فاير ده يعني انت عندك سلندر من السلندرات مش شغال. فده دايما لما يجي معاك هتلاقي العربيه يكون فيها تقطيع، يكون فيها رجه، لو انت ماشي تلاقي العربيه تقطع معاك ولمبه الماكينه تقيد وتطفي، فده برضه ماس فاير. ماس فاير سلندر مش شغال زي ما قلت لك. سلندر مش شغال ممكن يكون بسببه، ممكن يكون كويل، ممكن يكون بسبب بوجي، ممكن يكون بسبب بخاخ، ممكن يكون بسبب فيشه مش راكبه كويس على الكويل او البخاخ. فده محتاج انك تفحص كويس وتتاكد من المشكله بالظبط. ممكن لا قدر الله المشكله تكون اكبر من كده، تكون مشكله داخل الماكينه، وان شاء الله ما تكونش عندك لما تحصل معاك المشكله ديت. فده محتاج اول حاجه تشيك عليها، تبدا تشيك على الفيش بتاع الكويلات والبخات، بعد كده تشيك على الكويل شغال ولا لا، والبوجي في مشكله ولا لا. بصوا معايا كده احنا هنشيك ازاي. شايفين الراجل العاليه ديت الماكينه عماله ترج ازاي. طبعا دي الاربع كويلات، فكده مسامير الكويلات، وهنبدا نرفع واحد واحد. لما نرفع الكويل كده والرجه تزيد، رجه الماكينه نفسها تزيد، معنى كده شغال. نرفع اللي بعده والرجه هتزيد، كده ده شغال. اللي بعده الرجه زادت، ده كده شغال. اخر واحد رفعناه هو الرجه نفس الرجه، فده كده مش شغال. فكده احنا عرفنا ان السلندر رقم 4 مش شغال. هنبدا نفحص الكويل نفسه ونشوف الكويل بيطلع كهرباء ولا لا. سامعين؟ مفيش اي صوت كهرباء خالص، فكده الكويل فيه مشكله. طفي. طريقه سهله جدا، عرفنا رقم 4 مش شغال. هنبدا نشيل الكويل دوت، نشيل كفشته، ونيجي هنا نشيل دوت، ونخلي دوت رقم 4 اللي كان راكب في رقم 4 يركب في رقم 3. نبدا نركبه تاني مكانه تاني. ده احنا نقلنا الكويل رقم 4 ركبناه في رقم 3. هنشغل السياره. احنا كده لسه ما صلحناش المشكله، احنا كده دوبك نقلنا الكويلات مكان بعضها. هنفحص كده رقم 3 دلوقتي كده اهوت، رفعناه، الماكينه نفس الرجه ما بتزيدش. هنا طبعا لما رفعنا رقم 4 اللي كان في رقم 3 الرجه زادت، فمعنى كده ان المشكله كلها هنا في الكويل. الكويل ده كده خربان محتاج يتغير. طفي. يبقى احنا كده الكويل ده هو اللي خربان، هنغير الكويل ده واحد جديد وان شاء الله كده المشكله اتحلت. كويل تاني اهوت هنركبه دلوقتي. شغل. طبعا زي ما انتم شايفين الحمد لله الرجه راحت. لما نبدا نرفع دوت دلوقتي شغال، الرجه زادت اهيت، شغال مظبوط، الماكينه شغاله صافيه. طبعا زي ما قلت لك ان انت ممكن تشيك على الفيش الاول. دي فيشه البخاخ تتك عليها مثلا، تتاكد على الفيش دي كلها، تتاكد عليها كلها. لو الرجه دي عندك فيش الكويلات تتاكد عليها، تتاكد عليها، تتاكد عليها. لو انت عايز تحصل نفسك وتتاكد كده. عرفتك لو لمبه الماكينه بتقيد وتطفي معاك سببها ايه. زي ما وريتك في السياره ديت كانت مشكله كويل، وكده بقى انت عرفت برضه لو الكويل فصل معاك تعرف تفحصه ازاي. طريقه سهله جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا. سلام عليكم.